وهذا le gel هذا جابتو ليا الصديقة ديالي، صايباتو في laboratoire، قالت لك bio، وحطيته مع السلعة ديالي بالنسبة للناس اللي كيعشقوا هاد les produits bio ومخدومين على زعما على يد الشركة. وهذا المهم حطيتهم هنايا مع السلعة ديالي، اللي بغى شي حاجة مرحبا. كما شفتوا هنا البلاشر، وكاين le gel ديال ال douche، gel douche، وكاين des crèmes ديال الوجه تحت العينين، وكاين des crèmes، وكاين gommage، كاين gommage وكاين gel douche. وبالنسبة لل gommage كما شفتوا حتى هو زويون، مصنوع من زيت ارغان، وهذا وكلهم عندهم واحد اللوغو طبيعي وما فيه حتى شي مواد chimiques، بالنسبة للناس اللي كيبغيو داك الشيء طبيعي. ومرحبا بالجميع. انا ما عندي في هاد السلعة الا انني نوصل لكم ليها، يعني ديال مولاتها، غير بارطاجيها معكم. اللي بغى شي حاجة مرحبا.